الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك وعبادك الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم في الخيرات بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن عمتك نزل بك وأنت خير منزول به، اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا، اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، اللهم إنه محتاج إلى رحمتك وأنت غني عن رضاه، اللهم بحق محمد وآل محمد أنزل عليه رحمتك وفضلك وعافيتك ورضوانك وحنانك وغفرانك وإحسانك وأمانك، اللهم احشره مع أحبته محمد وآله الطاهرين، اللهم اشكره ما سعى في سبيلك وجاهد في سبيلك، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم اغفر له ولنا بحق محمد وآل محمد. الله أكبر. Allah.